عجبتنيش وعاوز تفسخ الخطوبة لكام واحدة تانية. ما هو انا زي ما انا قلت لك كده، وانا حاولت ان انا فاهمه اصلح بس مفيش. بتقولي انت بتحبني ازاي بقى؟ يعني مش فاهمة برضه. مش عارف يعني والله. بتحبني دي كلمة عادية بالنسبة بصي انا كنت بحبك وكل حاجه، بس في واحده دخلت حياتي وحبيتها فاهمه وعزتها وكده فانا عاوز اكمل معايا معلش. لي. وانا عملت لك حاجة يعني؟ ايه؟ عملت لك حاجة وحشة يعني؟ لا مش كده والله، بس فاهمه اللي حصل حصل بقى، انا بصراحه حبيتها والله، وهي دخلت دماغي وكده. دخلت دماغك؟ بس انا اه. بحبك انت. ايه؟ انا بحبك. انا اسف والله بقى، فنفسي اخطب. فلو كده طب بقى انا ايه؟ لو كده بقى قول لباباكي بقى اللي حصل بالسهولة دي؟ معلش والله بقى اسف. مم. هو انت بتضحك عليا؟ اكيد بتهزر. لا انا مفيش حاجة من بتكلم. اللي انت بتقولها دي يعني انت بتهزر بجد؟ لا انا بتكلم والله بجد. انا حسبتها والله، بس مش عارف هي جايه معايا كده والله، اصلا ده حاجه ما فيش فيها هزار. مم. بشوف هتعملي ايه بقى عشان انا مش عارف اكمل. كمل. معلش بقى. وانت برضو انسانه كويسه وتستحق الاحسن وكده وربنا يصلح حالك وما تزعليش. ماشي. الو. الو. أكيد فصلت السكة، فصلت.